ننسى داك الشيء كامل اللي شريتو. غادي حنا البنات بهذا الشيء، هذا الشيء والله الا كيفرحنا. غير هذا الشيء راه خسرتي فيه فلوس، كيفاش غير هذا الشيء؟ بنات والله الا ما كنحشم. هاي بلاتي، انت كانت هذا الفيديو متحمسة ليه اكثر من نتوما متحمسين ليه، حيتاش انا منين انا مخدطه على راسي. فراسكم وليت نغسل وجهي وكندير غير crème hydratante، وبعض المرات كاع ما كنديرها. تقادر ليا كلشي. الناس اللي متبعيني في يوتيوب مزيان عارفين بلي تقادر ليا كلشي. خدت على راسي، وجهي حالته راه كتلاحظوا فراسكم. والله حتى العناية، OK الجينات كيعاونوا، ولكن العناية كتفرق بزاف. شوفوا ضفار كي دايرين، شوفوا شوفوا، مغدده على راسي مغدده. ساليت خدمتي، قلت اول حاجة غادي نديرها هي غنصور. في هذا الوقت خويتو ليا حيتاش مفقسه مغدده على راسي. عمر في حياتي. دابا انا قربت ندير 25، لحظة إدراك، عيد ميلادي غيجي في رمضان، قرب ندير 25. عمرني هملت راسي لهاد الدرجة، vraiment الخدمة، المرض. صحابي ما بقيتش كنشوفهم، تخيلوا كلشي كيقول لي غبرتي غبرتي، حيت vraiment المرض والخدمة، خصوصا انا خدمتي كتطلب مجهود بدني وانا صحتي على قدي، خليوها على الله. شكرا لكم بزاف بزاف على دعواتكم في اخر فيديو اللي حطيت لكم. شكرا شكرا على نصائحكم، شكرا على كل شيء، وبقاو تدعوا معايا. غتشوفوني درت عاوتاني هادو، قبيلة ما كنتش دايرهم، حيتاش دابا قبل ما نصور يوتيوب صورت فيديو في تيك توك، درت لكم tutorial، حيتاش البنات سولوني على كيفاش صايكم انستغرام. هنا غنخلي لكم تيك توك، هنا غنخلي لكم سناب شات. خيالي ماشي خيالي، هذا الانعكاس ديالي يمكن الخيال مش. في هذا الفيديو غادي ندير لكم عنايتي اللي كندير رمضان، وغنديكم معايا تشوفوا ال produits اللي غادي ناخذ فيهم l'écran، فيهم كلشي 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 مقاد. هاي معكم فايزه، الناس جدادين عندي في القناة والناس القدام اللي عندي داركم، عواشركم مبروك، الله يدخل عليكم بالصحة والسلامة وكل ما كتمناو ان شاء الله. اللي مازال ما دايرش subscribe يديرها، اللي مازال ما دايرش like ديروها، وخليو لي commentaire باش تشجعوني. ما عرفتش واش نبدا بالوجه ولا نبدا بالضفار، ما عرفتش حتى رجليا غنقادهم صراحة. المهم نبدا بمانيكير، حيت والو بزاف وكيعذبوني حتى في الخدمة، نحاول نقطعهم وندير soin ليهم وداكشي كامل. وهادشي كامل راه كندير في كواليتيس. يلا هو نبداو. ضفاري حالتهم فقسين، غنقطعهم ما نخليهمش طوالين بحال هكا، حيت راه قلت لكم بلي كيعذبوني في الخدمة. تعطلت الصراحة انا هادشي دابا غير غنسربكو، حيتاش vraiment عيان وما عنديش الخاطر وما هادشي خاصو يتقال. سخيتش فيهم الصراحة، ما نكذبش عليكم، mais كيعذبوني في الخدمة. غير manucure simple، ماشي سبا ولا soin ongles، دغيا غندير. هاي مور مازال درت والو، الشي خليتها ليا كي جاتني الخدمة صافي نتفرج في la série ديالي بما يرطبوا لي رويداتي. عادي دابا تلقيتوني كنفكر واش ندير soin اليوم ولا غدا، عندي خدمة وباغا نمشي نشري ال produits. لا حول ولا قوة الا بالله. يا لهوي اش هادشي كيخرج من ضفاري، شرا منين ما درتش manucure. oui انا صافي ولفت نخدم بلاصريه، زعما ليديا تنخدم بايديا بجوج ما عنديش مشكل، حيتاش ال esthéticienne الا ما كتخدمش راسها راه ماشي esthéticienne. انا نقولها لكم، هادي كان كيقولها لينا ملي كنا كنقلو، كان كيجيني صعيب نخدم باللاصريه، ولكن دابا مع الولف صافي. يا لهوي يا لهوي ماذا يخرج، كنستمتع كنحيد la cuticule والله على راحة. ندير مانيكور عادي، ولكن هاد ليدي ماشي ديال manucure simple، درت manucure spa في gommage و soin ongles. شوف شحال زوينين، شوف شحال فني. نوريك كان رمضان حلال، ما عرفتش شكون انت اختي في محالك، تيبان اختي كتبركي في عند الناس. ناري كي كانوا ولا دابا عاد سمو ضفار، دابا هادو هما الوليدات، عاد ولينا بنيتات. شوفوا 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 كي كانوا كي ولاو. نفخو فيهم يطيروا. هيا قال لكم بضفاري وجي ما رايقش عليكم بيه دابا نخبي حيت شحال، ولكن ضفاري يا حبيت بحال كانت مضبطه ولا هي مضبطه. المهم حاجة دايرة الكريم ديدي حبيت. The next day. ميمكنش هاد اكادير روينه، les travaux وانا الكات ديالي باقي جديد بقى فيها. اخيرا هذا الفيديو 5 ايام على اخر مرة صورت، ناري مغدده على وجهي. شوفوا عمر انا ناض لي الحبوب جباتي ولا الساعه، نشوفوا ما نعاودش لكم، مريضه مدقدق. المهم ما بغاوش يسكتوا، عقلوا على هاد الوجه مزيان كي داير، ان شاء الله غادي يولي زوين. يلاه نبداو. ما كانتش ولكن عيانه مدقدقه باين فيا العيا. غتشوفوني بدلت حتى ما باش نسخ حوايجي. دابا كندير le masque، كاين شي points noirs ولكن صافي درت براسي بلي بحال ما شفتهمش حيت صافي غيت وما بقى والو. هادشي la cliente رومو فرامادو يكونوا بزاف على les soins، la manucure، pédicure، وغادي يدخل soin hydrafacial. مرحبا بكم، مرحبا الكواليدي. واحد، جوج، ثلاثة. احمرار راس normal، راه شحال من مرحلة ومرحلة درنا. حبيت دابا جا الدور ديال العنايه، حيت ال soin غير باش تنقى la peau ديالك، باش المستحضرات اللي غادي ديرهم après يقدروا يتمتصوا من البشرة وتستافد منهم اكثر. يعني راه كلشي من العنايه. دابا غادي نشارك معكم les produits اللي خديت جدادي، ولكن قبل اللي بغيتو ندير لكم شي روتين ديال العناية بالبشره، خصوصا البشرة الحساسة والورديه، حيت انا كنعاني منها، واصعب بشره في الكون كله هي البشرة الحساسة وزيد عليها الورديه. الناس اللي كيعانيو من هادشي يعرفوا علاش كنهضر، علاش كاينين des astuces. في هاد المدة اللي انا عرفت فيها بلي فيها الورديه، كنت كندير اشياء خاطئه، كنت كندير بزاف ديال الاغلاط. الا بغيتوني نشارك معكم الاغلاط والاشياء اللي اكتشفت بالنسبة لهاد البشرة قولوها ليا نشاركها معكم. قلت لكم هاد المنتجات اول مرة غادي ناخذهم، تقريبا ماشي كلهم، كاينين شي حوايج وحدين déjà كانوا عندي. اول حاجة خديت هذا كان عندي déjà Nuxity. انا نوريكم الاشياء اللي كانوا عندي قبل، عاد نوريكم الاشياء الجديدة اللي خديت اللي ان شاء الله يكونوا top. طق طق طق. المهم خديت نيوكسيدي حيتاش غادي واحد كيدق من هنا وواحد كيدير ال chignon من هنا. انا حرام عليكم، بغيت نسربك. الا كان شي صداع حيت غنصور، ما يمكنش نتعطل اكثر من هكا. déjà كان عندي، ان شاء الله غنرجع عليه وما غاديش نقطعو كيف درت المرة الاولى، حيت هذاك غلط كبير. الثمن ديالها 300 درهم، 250 بحال هكا معاك بالضبط. وخديت هذه كنخرجها ليا الطبيب، من الناس اللي كيعانيو من الورديه. الثمن ديالها 87.10. هذه ما كتباعش في para، هاد بجوجهم كيتباعوا في ال pharmacie. خديت قطن باش يخصني من نفس la gamme، بجوجهم ديال Bioderma. L'écran اول مرة غناخذها، déjà كانت كندير Photoderm Bioderma اللي كانت عندي top، احسن écran جربت في ايامات المراهقة ديالي هي في Bioderma ال orange ديال Photoderm. حتى هادي Bioderma Photoderm ديال الناس اللي عندهم الورديه. ومن مشيت بغيت ناخذها قالت لي بلي ما كايناش invisible، كلهم teintés ديال الناس اللي عندهم الوردية باش يحيدوا هاد الميرا اللي كيكون. كنت زعمت وخديتها، مازال ما جربتش le teint، ما يمكنش نجرب عندها. خديتها في para قدامكم غتشوفوا وغنتصدم يا ربي. قالت لي راه normalement راه غتجي لك مع الوجه ديال صافي جربها هنا في ما بيش نقيس دابا. خلعاتني، قالت لي راه teinté ما teinté والو، هي خلعاتني راه بحال invisible. خلعت والله. كان. الثمن ديالها والله ما عرفت، خديت l'étiquette، ب 155 درهم. crème hydratante ديال Bioderma، خديت نفس la gamme. كنت ناخذ انا شي حاجة بحال هكا، مشات لي سميتو، هو اللي كنت ناخذ وصافي، قلت ناخذ من نفس la gamme بلا ما نخربق. دار في الصباح وفي الليل. نشوفوها، فيها شي ريحه، اي حاجة كتشوفوها في الاحمر عرفوها ديال الورديه. ها هو نفس la gamme، هذا déjà كان عندي، زوين خصوصا الناس اللي عندهم الورديه. انا ان شاء الله الا بغيتو ندير لكم فيديو خاص بها باش تعرفوني كيفاش كنستعملو، حيت ماشي كنستعملو démaquillant ولا لوسيون ولا سميتو، كنستعملو بزاف ديال الطرق. الا بغيتوني نشارك معكم قولوها لي. هذا خديتو 157، اكبر حجم 500 ml، المعروف لا يعرف. وهذا déjà كان عندي الاحمر ديال الرمان. يلا شاركتو معكم اول مرة نجرب، قلت لكم ما عجبنيش، صدق من بين احسن les baumes à lèvres اللي جربت، ديال Docteur Organic، زوين، هو bio. اول مرة او يلا اول مرة نرد بالبال بلي راه bio. عرفتي من نهار شريتو ما عمرني درت gommage لفمي. انا من النوع اللي خاصني مرة مرة ندير le gommage لفمي حيت كيتقشروا. من نهار خديتو ما عمرني، فن كيرطب، كتحسي بفمك رطب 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 رطب. وانا مبليه ب les baumes à lèvres، نكون وسط الغرق النعاس، نفيق خصني ندهن، كنكره فمي يكون ناشف. فين هاد المرة ما تلاقيتش الرمان، خديت هذا ديال vitamine E وفيه ال SPF. يا ربي ما تكونش فيه الريحه، مازال كاع ما حليتو. حنا والدراري وحنا ما عليكم، جمعوا وليداتكم. كاين ريحته زوينه، ما دارتنيش حيت انا هضر راني بعثتي ما شكيت عليكم. ما كنبغيش الاشياء اللي فيهم الريحة بزاف. اش نديرو دابا؟ فن فن. وخديت زيت تاع الورد، حيت راه شاركت معكم المنتجات. اللي مازال ما شافش الفيديو ديال المنتجات مشي يتفرج فيهم، نخلي لكم هنايا. المهم خديت زيت الورد اللي كنستعملو intime، ولكن غير ال bord maillot، ما كنستعملوش la zone intime كلها. هاد la marque بصراحة اول مرة استعملها. normalement كنستعمل ديال تين فيتا، ما تلاقيتهاش، صافي وانا زعما خديت هذا. قالت لي البنت بلي راه زوين. سمعت النصيحة ديالكم، الاغلبية قال لي راه ما كاينينش الشامبوان اللي كيديروا التساقط، الشامبوان غير كينظفوا هكا وهكا. بصراحة اقتنعت بهضرتكم، حيت بصح نضيعش انا فلوسي في دوك الشامبوان غاليين، في الاخر ما تلاقيت حتى شي استفاده. ال social media en général وكيشكروه. هذا خديت démêlant وال shampoing، mais démêlant تلاقيت غير الصغير، صافي وانا ناخذو. شامبوان 50 و après shampoing 54، كيفاش كبير رخص من هاد الصغير؟ ولا كانوا دايرين برومو. ريحتها زوين، pas mal، ان شاء الله يكون زوين وما يديرش ليا قشره. المهم هادو هما المنتجات اللي خديت، حيت الا ما طلعتيش البشرة ديالك ما تجيش تباني زوينه. غاني لي على هذا الازعاج، ولكن راه ما عندي ما ندير. الا بغيتوني نشارك معكم la routine ديالي و les astuces اللي كندير وهكا واللي اكتشفت انا في هذه المده، كاين شي اخطاء بزاف البنات كنشوفهم كيديروهم وانا نيت كنت كنديرهم، بغيت نشارك معكم قولها لي، على راس والعين نشاركها معكم. دابا ما فهمتش شنو الغرض من هاد الزغيبه، فهمت؟ داك الشيء كامل اللي شريتو، فهمتي؟ حنا البنات بهذا الشيء والله الا كيفرحنا. غير هذا الشيء راه خسرتي فيه فلوس، كيفاش غير هذا الشيء؟ بنات والله الا ما كنحشم. نساليو الفيديو هنا، نتمنى يكون عجبكم، بارطاجيو la vidéo، وان شاء الله قريب نسحب عاوتاني الفائزه الثالثة في اي فيديو. انا مازال ما عرفت في اي فيديو نقدر نسحب الجائزة الثالثه. الجائزة الثانية راه تسلمات bien sûr، الهدية ديالها راه شاركتها معكم في انستغرام ديالي، نحطو لكم هنايا، هو تيك توك وسناب شات في la barre، فين نحط les stories وسناب شات والانستغرام. انا صراحة كيعجبني سناب شات، ولكن سولتكم هذا السؤال في انستغرام، الاغلبية قال انستغرام. والله الا سناب شات فن، حلو حليلو حليلو. سخيتش فيكم، ان شاء الله الفيديو الجاي ان شاء الله، bye.